الأسباب الخارجية ومكانها في حياتك. ربما تعلم أن كل شيء في هذه الحياة له عامل سببي، وهذا العامل له علاقة مباشرة بالنجاح. تخيل أن هناك شخصا ترك حياته تأخذ مجراها، تركته زوجته وأولاده لا يحبونه يموت وحده، وكل ذلك لأنه لم يكن يعرف ماذا يفعل، لكنه عرف أنه يحب الشرب بعد العمل. تبعه هذا الميل من مقعد الطالب، وكيف انتهى كما ترى. تخيل الآن أن هناك شخصية أخرى من عرف ما يحتاجه من الحياة، لقد بذل جهودا دائما وتغلب على نفسه من أجل تحقيق الأحلام. في بعض الأحيان لم أشعر بذلك، وأحيانا كان الأمر صعبا، لكنني واصلت المضي قدما لسنوات. في النهاية نجح. هذه الأمثلة تعسفية للغاية، لكن النقطة هي هذا: وراء أي نجاح وكذلك الفشل هناك دائما سبب ما. في مثال الشخص الذي ترك الحياة تأخذ مجراها، السبب هو عدم اليقين وأسلوب الحياة المدمر. وفي مثال الشخصية الثانية، سبب النجاح هو الثبات والمثابرة. ما نعنيه هو أنه يمكنك البدء في دراسة أسباب الآخرين التي تؤدي إلى نتائج مختلفة في الحياة، ثم إعادة إنتاجها بنفسك، بنفس الطريقة لعدم إعادة إنتاج تلك التي تفسد الحياة، بناء على تجربة الآخرين بالطبع. ربما توجد أمثلة كافية لأشخاص فاشلين من حولك. أنت تعرف ماذا وكيف لا تفعل حتى لا تصبح نفس الشيء، ولكن مع النجاحات ربما يكون هناك نقص. في هذا الصدد تساعد الإنترنت والسيرة الذاتية للآخرين كثيرا. يحتوي كقاعدة عامة على كل ما قدم نتائج حياة رائعة لهذا الشخص أو ذاك، والأسباب التي سبقت نجاحه يمكنك أن تتكاثر بنفسك. اشترك في قناتنا، سيكون هناك الكثير من الأشياء الممتعة والمفيدة.